بعد ما عرضنا افضل تشكيل اساسي للاهلي، دلوقتي هنشوف مع بعض افضل تشكيل احتياطي، لان اي فريق كبير لازم يكون عنده دكه تقيله تقدر تحسم الماتش في اي وقت. اعمل لايك وتابعونا ويلا بينا نبدا. حراسه المرمى مصطفى شوبير. في ناس بتقول شوبير في الاحتياطي عشان الشناوي هو الحارس الاساسي، بس بصراحه شوبير قدم مستوى ممتاز وممكن يبدلوا مع بعض حسب كل مباراه. ومعاهم كمان سيحه. خط الدفاع يمين محمد هاني، شمال كريم فؤاد، قلب الدفاع احمد رمضان بيكهام واشرف داري، ومعاهم كمان مصطفى العش. خط الوسط مروان عطية واحمد رضا ومحمد مجدي قفشه. خط الهجوم يمين طاهر محمد طاهر، شمال حسين الشحات، مهاجم جراديشار. التشكيله دي مبنيه على شكل المنافسه داخل الفريق، مش معناها ان دول اقل من الاساسيين، بالعكس في منهم لعيبه ممكن تبدا اساسي في اي فريق. ممكن نشوف تبديل وتدوير كتير بينهم وبين التشكيله الاساسيه حسب كل ماتش. وفي النهايه الاهلي فريق مليان نجوم، واللي بيبدا او يقعد على الدكه الاتنين بيكملوا بعض، واللي يثبت نفسه في الملعب هو اللي بيكسب مكانه في التشكيل. والموسم الجاي طويل، وتابعونا دايما لكل جديد.